اطلع في هاي الحقيقة مثل ما هي، استنى دقيقة اطلع في هاي الحقيقة مثل ما هي، ما تعصب علي وتروى شوي، حاورني بحرية وبكل عقلاني. طب مين نعاتب واحنا عالمكاتب؟ وين الرواتب بتروح يا خاي؟ صرنا ربايط مثل الشرايط، بلد الوسايط والمحسوبية. الهنا مقروض والغلا مفروض، فايدة القروض 200%، رفعوا الضرايب ضمرنا غايب، زادوا المصايب رفضوا الماهية، علوا الأسعار وفضيت هالدار، والكهربا نار مقطوعة المي. هاي الحقيقة مثل ما هي، هاي الحقيقة مثل ما هي، مثل ما هي، مثل ما هي. كل هذه المسائل؟ لنبدأ بمسألة الجنين. لا مش هيك. في جمهور. عيد عيد بسرعة. عيد. متأسفين يا شباب. يلا عيد عيد عيد. انت هيك بدك تكون قاعد؟ عيد عيد يلا بسرعة، خلص في جمهور، احترم الجمهور، يلا. يلا. كل هذه المسائل؟ لنبدأ بمسألة الجنين. لابد أن يموت طبعا. نقتله بالمناصفة، 100 ليرة منك و100 ليرة مني. ها، ليس لدي 100 قرش أشتري بها فلافل. والحل؟ الحل؟ أرميك عن الدرج أو حبيبي نتزوج. الزواج مستحيل. دعيك من هذا الهراء. اي هبل مش عارف شو. إما نقتل هذا الجنين الذي بأحشائك. تقريبا 4 ساعات بتخلص، بس عشان صاحبي جيت والله. نتزوج. لقد أخبرتك الزواج مستحيل. جاي. سلام. استنى دقيقة وطلع فيي. الو. بس مستحيل. خلصت المسرحية؟ طفي الضوء. الفاتورة طلعت 1000 شيكل يا زلمة. طفي الضوء. وفر وفر. طفيه. ما بيفهموش بال يا صاحبي والله ما بنفع هيك، احنا بنشتغل ببلاش على الفاضي. شو ببلاش على الفاضي؟ ما انت شفت الجمهور حاب العرض. عرض ولا طول؟ عن اي جمهور بتحكي؟ عن اخوي ولا ابن عمك؟ مش عارف شو بدي احكي لك، بس والله يعني مش عارف، المسرح كل حياتنا صح؟ صح. طيب شو نعمل؟ انا بحكي لازم نجيب تمويل للمسرح. تمويل. تمويل. حلو. بالمرة خذي لك قرض. طب اسمع، مش انت فلتة بالانجليزي؟ طيب. شو رايك تكتب لي هيك فكرة مسرحية تزيد عليها شوية من الانفتاح حقوق المرأة؟ ما عليك بالباقي. يا سلام. يا سلام. شو بدك؟ انا حاضر لشوف وين بدك توصلينا انت. انفتاح. ما تخاف ما بتصل. انا عارف انشراح. احكي 100 دولار مني و100 دولار منك. احلى هيك صح؟ وانا بحكي لك انه فيش معي 10 شيكل اشتري فلافل. شو اشتري؟ ليرة ومش ليرة بحبوهاش هالشغلة. وغير هيك انه الجنين بدنا نحافظ عليه، وبالاخر نحكي بدنا نتجوز عشان بدعموا هاي بدعمونا. اما تحكي قتل ومش قتل والله ما بخير. الله. يلا يا بسرعة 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 بسرعة، على الوقت على الوقت. فوتي انت قبل. Ladies first. بس حاطك. كل هذه المسائل. لنبدأ بمسألة الجنين أولا. الجنين لابد أن نحافظ عليه. قد نقتله بالمناصفة، 100 دولار منك و100 دولار مني. ليس معي 10 شيكل لأشتري فلافل. والحل؟ الحل؟ إما أرميك عن هالدرج أو نتزوج. الزواج مستحيل. دعيك من هذا الهراء. قد أخبرتك الزواج مستحيل. دعيك من هذا الهراء. إن هذا الجنين الذي بأحشائك إما أن نحافظ عليه أو إما أن نتزوج، وأعتقد أنه داعم المسرحية بده إيانا نتزوج. على بركة الله. حبيبي. طبعا اهلا وسهلا. توقيعك بعد الجسم صح؟ المرة هذيك ما حضرتش هذا ما حضرتش مسرحية؟ تذكرته. اهلا، كيفك؟ اهلا وسهلا. شو ما في؟ تعال نصور. Look, excuse me. One photo with. No? Side. عادي عادي. Security. منيح، شو منه؟ Hi. Thank you, thank you for coming. حلوة؟ Okay, thank you, thank you. هم صورة. صورك معه، صورك معه. Thanks, thank you for, thank you for coming, thank you. Thank you for supporting the cultural, yeah, cultural movement in Palestine. Thank you. Peace, peace. Okay. You're welcome. Nice. You like it? Yeah. You like it? تمويل ما في منه، والعرض كان رائع. العرض ولا الطول؟ في واحدة اجت علي بتقول لي استاذ هارون ممكن اتصور معك؟ تعرف ايه؟ الله يسعد رب الفن ورسالة الفن. تمويل ولا بدون؟ اكيد التمويل. الفن وسيرة الفن الكل تمويل. موالوك موالوك مواويل. الله يسعد رب الوسيط. قال بقول لك from the American people. American. This American. قال لي like it. I like it. I like. I like, I like. على اساس انه ثقيل يعني. I like, I like. هو مش جابها نخربها، نحافظ عليها. ايه؟ الضحك اكثر المسرحية اللي مثلناها. بمسكها وبضل العب للطول. هي واحدة عليك تحكي له استاذ هارون.